وإننا لنبعث برسالة شكر إلى أناس استخدموا هذه الجوالات استخداما صحيحا، فبنوا منها مجتمعا جيدا راقيا في باب دينه، فأنشأوا المجموعات الدينية وتراسلوا فيما بينهم بالنصائح والتوجيهات الدينية، فنشروا خطب ومواعظ، ونشروا توجيهات وفتاوى، ونشروا تعاليم ودروس، فاستفاد الناس من هذه المجموعات واستفاد الناس من هذا الخير. فرب مجموعة كان فيها كذا كذا من العدد، وهذا يعتبر داخلا في قوله صلى الله عليه وسلم: ومن دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا. إني أقول لأصحاب المجموعات الدينية: ينبغي لكم أن تحرصوا على تكثيف جهودكم في نشر الخير للشباب وفي نشر الخير للأمة الإسلامية، وليزاحم أهل الباطل في ذلك. كم تجد من أناس يرسلون مقاطع محرمة ومقاطع فيديوهات ماجنة ساخرة وصور محرمة لنساء المسلمين. زاحموا هؤلاء الذين انهمكوا في حبال الشيطان. وانشروا مقاطع قرآن، اسمعوا الناس القرآن الكريم، اسمعوا الناس الوعظ والتذكير حتى يستفيدوا في مثل هذا، بدل أن ينشغل شبابنا فيما سمعتم من الصور المحرمة والمقاطع الماجنة الساخفة الساقطة. وليزاحم هؤلاء ولينشر شبابنا الخير في مجموعاتهم فينشرها للناس فيكون دالا على الخير. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. هذه من الدلالة على الخير، وهذه من الدعوة إلى الخير، دعوة إلى الله عز وجل. رب رجل موظف انشر ما يتيسر من الخير، رب رجل في أمور كثيرة انشروا ما يتيسر من الخير، اشغلوا الناس بالخير لا يضيع شبابنا، فشبابنا زهرة هذه البلاد، فلا يضيع وراء المتابعات للمخالفات الشرعية أو النظر إلى المنكرات الشرعية، فليشغلوا بالخير ففيهم العز بعد فضل الله للأمة كلها. تابعونا على قناة الشيخ الداعية وهبان ابن مرشد المودعي حفظه الله تعالى على اليوتيوب.